الا اللعاب خدا حمراء شنو غيوقع؟ كيخرج 2 دقائق. والماتش شحال فيه؟ 50 دقيقة وصافي. اش من الكره هادي كتلعبوا؟ في بداية القرن العشرين بدات الكره كتخرج من بريطانيا وكتنتشر في اوروبا. هادشي اللي خلق مشكل هو ان الماتشات ما كانش فيهم توحيد، كلها وقوانينه، ولا برمجة لا والو، وما كاينش اللي يراقب ويشوف التحكيم، يعني العشوائية كانت حاضره. ففي عام 1904 تجمعوا الممثلين ديال سبعة دول اوروبية في مقر اتحاد الجمعيات الفرنسية في باريس، واللي هما فرنسا، بلجيكا، الدنمارك، هولندا، اسبانيا، السويد واخيرا سويسرا. هادشي كامل اللي هضرت عليه جمع واحد الصحفي فرنسي سميتو روبير زكيرين، شاف الفوضى نايضه في الكره، فمشى عند الانجليز وقال لهم اجي نسيو واحد الاتحاد الدولي ينظم هاد الكره ويخلي اللعبة سهله. في الاول ما كانوش مهتمين، وبواحد المعنى قالوا له حنا اللي منظمين اللعبه، ما محتاجين شي حد يعلمنا كيفاش نسيروها. فمشى عيط لصحابو في الدول الاوروبية باش يتجمعوا، هما الناس هادو اللي عاد هضرت عليهم دابا. وفعلا حطوا قوانين وسيناو على تاسيس الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا، بحال مثلا كلشي يلعب بالقوانين ديال الاتحاد الانجليزي باش انجلترا تدخل معاهم. وفعلا داكشي اللي كان، في عام 1905 الانجليز دخلت معاهم، حيت ان بدات كتشوف بلي فيفا غادية مزيان ولا بقاو بوحدهم غيضيعوا. في الاول كان صعيب عليهم ينظموا شي بطوله عالمية حيت الفلوس ما كايناش والاتحادات ضعيفه. وفين وصلت الحرب العالمية الاولى جا واحد السيد رد الفيفا كبيره، بحيث انه شاف بلي الفيفا في اوروبا بوحدها ما كافياش، فبقى كيدور على دول امريكا اللاتينيه، ارجنتين، البرازيل، الاوروغواي، باش يقنعهم يجيو، حيت الكره كانت عندهم ديك الوقت دايره. وهي هذيك بقاو الدول كيتزادوا. هادشي اللي خلاه ينظم بطوله عالمية ويوصل داكشي اللي باغي. نظم اول كاس العالم في الاوروغواي في عام 1930، واللي الشكل ديالو ماشي بحال اللي كتشوف دابا، بحيث ان هذا سال في عام 1970، العام اللي دات فيه البرازيل ثلاثة ديال الالقاب ديال كاس العالم. ومع القانون اللي كان ديك الساعه، الدولة اللي كتدي ثلاثة ديال كؤوس العالم كتخليها عندها ديما. هنا الفيفا قررت في النسخة اللي كانت جاية في عام 1974 تبدل الشكل ديال الكاس وتخرج قانون جديد، هو ما كاينش شي منتخب غادي يدي معاه كاس العالم للابد، يديو غير النسخة المطابقه، اما الاصل كتبقى عند الفيفا. فمن بعد هادشي كله الفيفا ولات هي الكره، حاكماها وكتحط القوانين ديالها وكتنظمها وكدير كلشي. سيادنا سالينا، راه حنا سالينا، الوصل للسلامه. ما تنساش بديك like و follow. زعما كيف الدراري، كان معكم حسام، تهلاو.